راحوا يخطبون الولد فاجوا الواحد شايب يعرف المنطقه كلها قال له حجي نريد نخطب الحمودي وانت الوحيد اللي جيبه ميديوم ميديوم معروفين احنا بالمنطقه يعني احنا ما معروفين انتم معروفين فانت تروح تخطب انت الكفيل قال ما نكفي الحمودي حمودي ما مخلي سالفه ما مسويها زين راح هو قاعد الشايب قال له حجي احنا نعطيك بيتنا بس احنا ما نعرفهم الجماعه راح نعطيها لك انت كفيل قال لهم ايه حجي تعرفه قال لهم ايه اها كلش خوش ولد بس هو انا قلت لكم شغله اي يدخن سهله قال له لا يدخن سهله يعني يقدر يقطعها قال له يقدر لان مو دائما بس من يقعد يشرب زين قال له حجي يعني شنو قال له ما يدخن دوم بس مرات من يقعد يشرب قالوا له حجي شو يشرب يشرب حجي شو يشرب ويدخن قالوا حقه يخسر بالقمار وين يروح قالوا له حجي شنو يشرب شنو يخسر بالقمار قال ايه فلوس تايهة يبوك وين يوديهن قالوا له حجي انت جاي كفيل وقالوا مي انا كفيل هو هذا قلنا احنا سلسري ناخذ بيتكم حتى يبطل